كتطلب الله باش دير تعادل والحمد لله ما خايبش الخدمه الدراري اليوم باسكو جو بونس كي ميريتي با بيردre ميم ا 10 دونك اون فا ايت كونتون جبنا النقطه من طنجه لعبنا الرجاء لعبنا بركان في السيمانه عندنا انكور 3 ماتش ولا 4 ماتش اون روتار سي فريمون ديفيسيل الفرقه ديالي مي كتشوف لو كلاسمون اون دو اتر افون ديرني و سي امبوسيبل ملي كتلعب البطوله هيدا كتشوف دابا بحال الوداد عندها 19 بوان كتشوفهم ماشي غير بعيد مشاو دونك نو ستاني غنعاودها اوني كونطون قلنا وما كنكذبش قلنا غنديروا لاربيتر هذا العام اون بريبار اون ايكيب بور لاني بروشين دونك دينا 2 بوان طنجه حيدنا 2 بوان الرجاء حيدنا 3 بوان بركان et on verra quand on jouera le Wydad ou bien les Phares ou la هادو اللي كيلعبوا على البطوله و لو بلوز امبورطون لينا الصراحه هي نجيبوا دغيا لو مانتيان باش نرتاحوا باش ندخلوا حتى لي جون ديالنا شفتوا اليوم خالد سعود عنده 20 ans نايف فاقر كان تيتولار عنده 20 ans بولهرود 23 ans نايري 24 ans عندنا فرقه صغيره يوسف انجي 22 ans ايمن ماجد اللي كان غيدخل دوزيام غارديان 20 ans عندنا دي جون الناس ما كيردوش البال ملي كنقول لهم حنا كنوجدوا الفرقه حنا بوكو دو جون اوني كونطون حنا مع لي جون اللي عندنا on n'a pas beaucoup recruté ومازال هيدا كنعذبوا طنجه كنعذبوا الرجاء كنعذبوا بزاف باقي دونك سا فير كو الترافاي في الفاتح كينجح الحمد لله جاوبتك قلت لك دابا لعبنا بركان اللي بان لي غيلعبوا على البطوله عندهم اون بيل ايكيب الرجاء اللي ا 200% en plus ils ont un des meilleurs entraîneurs في المغرب sinon le meilleur هو فقير درنا تعادل معاهم واليوم طنجه كي بور موا دابا هيبغي سي بن شيخه سي دوماج كي لا ما يقدروش يتحبعوا دابا العام الاول تقول غتلعب الماتيان ومن بعد تشوف بوديوم دابا مع الجمهور اللي عندكم مع اللعابه اللي عندكم اللي كنشوف اليوم الاكسبيريونس اللي عندكم اما القدام اما اللور خليتو الوصلي في لو بون ما كانش معاوي ومازال هيدا كتدخلوا حمودان عندكم هذا اللي كان في قنيطره مسكينين هذا اللي كان في مراكش سوري ملي كنشوف هذا الشيء انا كنخاف كنقول انا ملي درت قبيله خرج فوزير شفت غير الدراري ديال 20 سنه دونك مي البروجي ديالنا هو هذا فهمتي البروجي ديالنا هو هذا حنا البروجي الفاتح هيدا دات لي تيتر ديما عندنا دي سيكل اللي كندخلوا دي جون دو 20 ans 21 ans 23 ans باش نكبروا مع الفرقه ولا دينا بطوله كل سنين 4 سنين الحمد لله ولا الكاس دونك صراحه عذبنا جو بونس طنجه اليوم من بعد بلا جمهور ماشي ساهل لهم صراحه باش ما نكذبوش مع الجمهور ديالهم يسون encore plus fort حق باني مع ليليميناسيون اللي جات في لاكوب يمكن كانت احسن لهم ما يلعبوش بجمهور اليوم باسكو مع البروميير ميطون اللي درنا كان غيدور جمهور مي سي بال ايكيب انا بالنسبه لي غيلعبوا على البطوله ومع الوداد والرجاء غيكونوا وبركان لي فار دابا تعطلوا شويه تيتوان يمكن يقدروا مي شامبيونات العام اللي غيديها باغ كونتر سا va être une grande équipe باسكو ما كانش ماتش سهل دونك يفودرا لي فيليسيتي اللي سولتيني باسكو الناس ما كيديروش الخدمه ديالهم العام اللي فات قلت غنلعب على البطوله ومن الاول البطوله وغير نهار واحد مور ماتش تفاس في جانفي باش نحوك الجروب ديالي قلت هذا العام دابا سالينا البطوله ما غاديش نديوها ومن بعد رجعت قلت ليه صافي الدراري رجعوا العام الاول ديالي قلت ما نلعبش على البطوله انا ما كنكذبش على الجمهور ديالي وعلى الناس ما زعما ماشي شي ريز باش نخرج انا الصراحه اليوم انا واحد المدرب اللي ما كنعرف حتى كيفاش ندير عندي 4 ماتش اون روتار ديما غنلعبوا 3 ماتش في السيمانه باش دي 9 بوان في السيمانه امبوسيبل ما كايناش دونك افراكي غادي من بعد ما وقفوش الدراري ديالي طنجه غتوقع لهم هذا العام غنمشيو حتى لدومي فينال كاس العرش وغنمشيو دابا كوب دافريك في موا جانفي ولا تاهلوا في لي بول غيردوا البال شنو دوزنا حنا باسكو الناس حنا ما عندناش بحال شي فراقي دو زيكيب ولا دونك حنا العيا كاينين سكومان بليسي خالص بليسي دوزت 3 ماتش بلا بن جلون ديما عندك مشكل ولا بوليتيك ديالنا باش انا ما عنديش مشكل باش نهضر معكم ملي جلست مع الكوميتي ديالي قلنا شنو غنديروا هذا العام واش نقدروا نلعبوا اونكور على البطوله ولا نزيدوا ولا كنا بغينا نزيدوا على البطوله كان خصنا نخرجوا صندوق ونشريو لاعبه ودير 10 جوار ولا 12 جوار ومن بعد رجعنا في البروجي ديالنا قلنا لا ولا حنا في هذا البياج بحال اللي كيديروا شي فراقي ما غاديش نحتاو لي جون ديالنا وشنو حنا بغينا حنا عارفين ما غاديش ندبزوا مع الوداد الرجاء لي كلوب هادو ديما غيلعبوا على لي تيت حنا البروجي ديالنا هي ديما لعابه شبان نطلعوا معنا بحال اللي درنا مع باتنا مع السعدان مع فوزير مع حتى يكونوا ماتيور باش يدوا بطوله وبحال اللي قلتها ولا ديتي البطوله كل 4 سنين الفاتح
كتبان زعما سي اكسترا اوردينير ولا ديتيها باسكو باش ديها ماشي ساهله. شفنا العام اللي فات بحال نخرجوا اللعابه يمشيو على برا، هذا البروجي ديالنا ونلعبوا الكره. الناس اللي كيتفرجوا فينا يشوفوا فرقه واقفه كيقولوا شكون هذا شكون هذا، عنده 20 سنه عنده 21 سنه، والحمد لله والدراري كيكبروا معنا قدامنا ولعبوا مزيان وتا هما في الميليو تيران عذبونا. بحال في الاخر انا ما كنكذبش قلت لك بروميير ميطون كنا نقدروا نماركيو. عندنا سيتياسيون ان تير سور لا بار، عندنا دو تيت دو بن جلود، عندنا دي سيتياسيون دو جو اللي كانوا دونجورو مع طنجه. دابا 3 فوا كنلعبوا معاهم عمرنا ما جاتنا 4 اوكازيون وتا لهم ديما سي سيري كود بي اريتي اوكازيون. دونك واخا بغينا نماركيو ما كناش حنا غندوروا طنجه. عندنا ديجا حنا ملي ضربنا برا ديجا فرحانين، وبحال هما عندهم دي سيتياسيون ما عندهمش 10 عندهم 2 ولا 3 ماركاو واحده، حنا عندنا 3 ولا 4 ماركينا واحده. بحال سي توجور دي ماتش ديفيسيل مع طنجه توجور. سي اون ايكيب اللي قلت لكم بور موا سي اون دي ميور ايكيب او ماروك. سي دوماج باسكو بالنسبه لي كانوا يقدروا يديو الكاس هذا العام. دونك فوالا شاك فوا سا في ديفيسيل كونتر طنجة. اي شاك ماتش لعبنا هنا العام اللي فات ماركينا مع بعضنا sur une action de jeu. في الروتور ماركينا الدقيقه الاخريه كنا غنديروا التعادل، دابا كنا غنخسروا جبنا التعادل بوالو. دونك ديما فاصون البطوله المغرب ما عندكش شي ماتش اللي فرقه اكثر من اخرى، ديما كتلعب في لي ديتاي. اولا نشكر اللاعبين ديالي على الرياكسيون اللي عملوها. ما يخفاكمش بلي جوزنا 48 ساعه صعيبه بزاف وتعرفوا علاش. كنت نحاول نلقى في لوتيل نلقى الكلام اللي نقولوا باش نضمد الجراح، وتعرفوا لا ديسيبسيون شحال كانت كبيره. نحوجوا شنو نقول. الحمد لله الولاد كانوا رجال داروا رياكسيون، وفي طنجه عندنا رجال وبرهنا عام الاول شاك عثره نتعثروا وراها تكون رياكسيون قويه. كانت رياكسيون كبيره داروها الدراري اليوم، لان اي فريق واحد اخر كان يخسر اليوم بصراحه. الماتش خديناه يعني on était bien في بدايه الماتش. الفيس افيك 3 ديفونسور و 2 سور لي كوتي ولاو 5 وبولهرود واسمو لا بولهرود فوزير مع اسمه جحوح ولاو 8 واقفين في 30 متر. سيتي ديفيسيل باش ندوزو. صبرنا حتى ربي جاب الفرج. ولكن شوي ديسو يعني كانت سذاجه دفاعيه كبيره، خطا كبير درناه في الدفاع. ماشي هما اللي صرنا عندنا من احسن دفاع في المغرب. مونكيسين اليوم ولينا مونكيسين 4 بوت، عندنا مونكيسين 3 بوت. كانت عندنا لا ميور ديفونس دو ماروك وما زالت عندنا لا ميور ديفونس دو ماروك، يعني من ناحيه الفرديات ومن ناحيه الشجاعه وكل شيء. حاولنا بلوكينا الميليو ديالهم. الفيس حبوا يلعبوا، حنا حرمناهم باش ما يلعبوش. يعني لا فورس ديالهم كانت لا كونسيرفاسيون دو بالون. كونسيرفاسيون دو بالون ولات عندنا، ولاو هما يجريو مور الكره. لذا خلقنا ان بتي تروك لقدام. جا البوت بور موا كان سالا الماتش، مي بون 30 سكوند ابري باش ناكلو سي امبارتونابل. فوالا نظن ما تنساوش باللي 48 ساعه الاخرى لاعبين ماتش وتعرفوا كيفاش جاز. الفيس عندهم اسبوع على قديم، ماشي كيف راه. اذا نديروا ديك الشيء عيطوا لها تاع الفرص، هذا كيفاش تكافؤ الفرص. اذا تكافؤ الفرص انا نظن، ومانيش ضد الفيس مانيش باسكو الفيس لعب ضدي اللي هذيك مانيش ضد حتى واحد. اذا تكافؤ الفرص الفيس عندهم 5 ماتش دو ريطار، لعبوا ديمونش يلعبوا بلا 4 كيما لعبنا حنا بلا 4 وتلاقاو نهار السبت. علاش ايكيب راقده ويكيب معذبه؟ نورمال. شوفوا انتم راكم صحفيين، انتم تقدروا تعلقوا على انا نقولها من قلبي، يعني ماشي باسكو سي الفيس سي با نورمال ايكيب تلعب الحد وراقده حتى للسبت. انا نلعب السبت نزيد ميركودي ونزيد السبت. هم عندهم 5 ماتش دو ريطار ويقولوا باللي البرمجه وما عندناش يلعبوهم ماتش في بلا 4 ونتلاقاو نهار السبت. تكون الفرص متكافئه. انا ما نتعبش هكذا في لافين دو ماتش. لافين دو ماتش نديرها احسن. وبالك ما نقوليش يعني نعطيكم دي سوبوزيسيون. راني ماشي باسكو درت ماتش، انا كنت نتمنى نربح باش نقدر نحكي مليح.
كي ما ربحتش راني ساكت باش ما نقولش هو يلقى في زعما الشماعات ويلقى في هذيك، لكن انا راضي والله اقسم بالله درنا عن طريق كرون ماتش بصراحه. دوكا ما نعرف كيفاش الناس تشوف، كل واحد عنده عين يشوف بها. كنا فيها طريق كرون ماتش الدراري اون طريق كروند رياكسيون بعد النكسه اللي صرات لنا في الوسط، والحياه تستمر. الدراري عندنا دي زوبجيكتيف راهم جايين ما نطلقوهمش الى اخر عرق او دم منا. هذا اللي كاين. اللي عندكم اسئله مرحبا. صافي عندنا قريب شهرين وحنا نلعبوا بلا ربعه والحد. سي با نورمال. دركا الانسان يتكلم. احنا في بلاد ديمقراطيه نتكلم، وبلاد الصراحه، وبلاد الناس تقول اللي بغات. لا الانسان يتكلم بعد تجي على راسه وعلى راس الفريق ديالو ونسكتوا. صافي بيان. انا نعطيكم غير مثل. عندنا لي كات ايكيب اللي لاعبين لاكوب. ياك لعبنا لي كات ايكيب اللي لاعبين لاكوب. لعبنا مع بعضنا يعني لو 29 et le 2 hein. لا لعبنا لي تروا زيكيب الاخرين، لعبنا بلا ربعه. لي تروا زيكيب الاخرين اللي هما اسفل وهما جديده وهما المغرب الفاسي، احنا لعبنا بلا ربعه، لعبنا بالسبت. لي تروا زيكيب الاخرين لعبوا بلا ربعه، لعبوا الحد. هذا فلالي قلنا معليش تكافؤ الفرص بالك المره الجايه. هذا اليوم لعبنا الاربعاء، لعبنا السبت، جديده مازالها واسفي مازالهم والاخرين مازالهم حتى الغدوه. وعلاش؟ يقولوا لنا علاش؟ فوالا انا نعرف شويه كره، ما نعرفش بزاف، لكن نعرف ان 24 اور دو ريكيبيراسيون شهر راحه. هذه هي تكافؤ الفرص اللي يعطيونا يخلينا نتكافئوا الفرص. سي كوم سا، يعطونا كل واحد نعطيو حقنا. انا جامي طلبت حاجه وجامي قلت واحد اعطيني، وجامي قلت انا شجاع اكثر من الشجاعين ما نخافش. لكن كاين امور نتمنى ان شاء الله. هذه راهو نداء برك، راهو ماشي نقول حتى نداء. نتمناو دوكا باش الانسان نرتاحوا. ماشي نورمال ايكيب عندها 10 ماتش دو روتار تلعب من السبت للسبت، ويكيب داخلين ل4 حد. ساوز لي بليسيات تشوف بكر الهلال تشوف قادوم واحدهم خرجوا، ما قاسم حتى واحدهم خرجوا. ساوز مقياس ديالي لونطرينمون. انا راه ما يدير لي حتى واحد ليكيب، لا مسؤولين ولا شارع يضغط عليا. انا الفيسبوك ما نعرفوش، الناس تقول اللي بغات. انا راني دي جينيرو وقفت ليكيب نحاول على جال هادشي. انا ما عندي، راني ما نخافش. اللي قنعتي نقتنع به باش نلعبوا والله يكون حتى واش يكون. راني فاهم السؤال ديالك، راني جاوبتك اقصى درجه. شكرا. فوق بالنسبه كان واحد الضغط كبير من بعد المباراه ديال الكاس. الدراري تجاوزوها بواحد المسؤوليه كبيره. الحمد لله بينوا اليوم بانهم الدراري في مستوى، وبينوا على انهم لاعبين في المستوى، وقدر يعول عليهم اي مدرب. الحمد لله النتيجه راكم شفتوها، رغم التعادل اللي ما كانش منطقي بالنسبه لنا. حنا كنا عازمين اننا نفوزوا بالنقاط الثلاث، ولكن الحمد لله الدراري داروا واحد المجهود كبير وكنتمنى من الله الخير ان شاء الله. قدام عندنا فريق الحمد لله في المستوى، والدراري كيجتهدوا ان شاء الله. غادي ندير الصوره الحقيقيه ديال الفريق ان شاء الله في المستوى. كيفاش الفريق يقدر يمشي بمنافسات البطوله في هذه الاكراهات اللي هي واللي هي ما غاديش يقدروا؟ لا ماشي اكراهات اللي هي وما نقدروش. نقدروا كون نلعبوا. ماشي انا عندي بريمير جورني والدوزيام جورني والتروازيام جورني والكاتريام جورني روتار، ياك علاش نلعب التروازيام جورني؟ علاش ما نبداش من لا بريمير؟ انا سا مانوش با. انا ماذا بيا تلعب انت مع الرجاء او مع الوداد وبعد نلعب ضدك. علاش تختار تلعب مع ما نعرف شكون طنطان ومن بعد باش تلاقى معايا انايا؟ لا، هذه وسي يعني هذيك منافسه قاريه انا زادم فيها، ما عنديش مارشا ريال، وقادرين على الشقانه، وقادرين نلعبوا لهيك ونلعبوا هنا. صارت لي في جديده، صارت لي ما نحكيش عليها. هذيك عندنا منافسه ندخلوا فيها المغرب من بعد.
حبوا من بعد مثلوا المغرب ما مثلوش كلور. كي تمثل المغرب يا دي سيركونستونس اتينيونت، يعطيك يوم زايد يعطيك يومين زايد انا نمثلوا المغرب. لكن هنا اللي اسمه علاش تيجو لا كاتريام جورني مازالك 1 2 3 وعلاش تلعب لا كاتريام جورني مازال ما لعبتش الاولى والثانيه والثالثه؟ يا اخي سي با نورمال. انا ماذا بيا نتلاقى معاك وانت لاعب مع الرجاء بالاربعه، نتلاقى معاك نهار السبت نلقاك فارغ. فهمت؟ يعني مثلا قلت الرجاء اكزومبل، رجاء وداد فيس فوالا تلاقى معاه ماشي تلعب مع الكاك نهار تلعب مع طنجة ترتاح، تلعب مع طنجة ترتاح ما تلعبش ميركوريدي ودوك تلعب ميركوريدي الجاي لانك رايح تلعب مع اكس ولا ايكغيك. لا راني مانيش جديد في الكره، راني وحياتي كما نخدمش، انا عمري خدمت راه قريت فوتبول لعبت فوتبول قريت فوتبول خدمت فوتبول، هذا ما كان ما نعرفش خدمه ما نعرفش بيرو. الا ما نفهمش هذا الشيء نفهمو راه مش شو با بات. لكن الحمد لله انا صبر جميل، رانا مدين ثقه كبيره لهذو تاع البرمجه، ثقه كبيره. كتبنا لهم على الماتش هذا قلنا لهم عطيونا الحد، قال لك لا، قال لك زعما 2 ماتش بار جور، 2 ماتش بار جور نقدروا نلعبوا حنا وجديده تلعب السبت. جديده لعبت في بلادها نقدروا نلعبوا حنا، اسفي تلعب السبت مثلا. هذا هو برك يعني سي ان بوين دو فيو، سي ان في اللي موجود، راني مانيش نختار والناس كل تعرفوا هذا في موجود. انا نقول هكذا والله ما عندهم دخل الماتش، سوي طري كونطون بالولاد اليوم لا رياكسيون ديالهم. راني نقول لكم مرتاح بزاف رياكسيون تاع الرجال داروها كبيره راه. نتيجه جات ما جاتش تشوف اسكو عندك ايكيب ولا ما عندكش. عندنا ايكيب، هذا هو اللي مرتاحني. ماشي نقول هكذا باسكو راني زعفان ولا زعفت وصافي يومين وحنا نبكيو راه، القلب يبكي راه ماشي العينين راه. وما عنديش علاش نقول هكذا. خسرت في المنتخب، خسرت في تونس، خسرت بطولات، خسرت. لكن هنا جاتني صدمه تعبتني باسكو مدينه ما خذاتش، حبيت كيما درت في جديده قلت نجيب حاجه، ربي ما سهلش. بوتيت جايه شامبيونا، بوتيت جايه كاف، بوتيت ربي يعلمنا.